مخطط الاخلاء في مؤسسة تجارية كما هذه ويكونوا الناس ياسر يجوا يسوقوا، اذا لابد على كل حال يكون مخطط الاخلاء باش يعرفوا الابواب اللي يخرجوا عليها، وكذلك النقطة تاع التجمع اللي يكونوا فيها. جبنا تقريبا واحد 50 عنصر رايحين يديروا معنا، يعني يخرجوا من واحد الابواب تاع النجده ونشوفوا est-ce que كفاتهم الباب هذيك ما كفاتهمش، ثم بعد ذلك يطيحوا ويجوا الاعوان تاعنا تاع الحماية المدنية ويقوموا بالحركات اللازمة. احنا عندنا برنامج تاعنا تاع في اطار اي حاجة كيفاه en cas d'évacuation، ولا عندنا un plan d'évacuation، ولكن اليوم زادونا الحماية المدنية بعض النقاط اللي ممكن احنا ما انتبهنا لهمش ولا دارونا باللي نقاط بسيطة.